يعني السردين توضعيه في واحد الاناء، تشعلي عليه الماء وديري معاه الحامض يتصفى ويتنقى مزيان. هنايا درت فيه الحامض وشوية ديال الملحة باش نقية. بالنسبة للتنقيه ديالو راه ساهله، كنحيدوا ليه شوية هذاك الريش اللي فيه الفوق وراه كنخليوه بمصارنو. هنايا درتو في اللاطه، غادي ندير ليه الملحة على الجوايه بجوج، نديرو مزيان في الملحة باش يجي في الفران بحال مشوي. وهنايا رافقته بسلطه ديال الرز بالبيض، يعني سهلة التحضير حتى هي. تنديروا الرز في الكاسرونه، نديروا عليه ال double ديال الماء ونخليوه حتى ينشف. الا بان لينا باقي ما طابش نزيدو عليه تاني كاس اخر ديال الماء، ومن بعد كنخلطوه بالبيض كيجي على هذا الشكل هذا. بالنسبة للعطريه كنخلطوه بالملحه والكمون والزيت البلدية، كيجي يعني بنين خطير في المذاق ديالو. شكرا لكم.